يعني الناس كل عندها مثلا صغار، معناتها الناس كل معناتها واحلة، والله الناس كل واحلة. ومشيوا وشوفوا دبش الصغار بقداسهم تتفجعوا ساعة، تتفجعوا حدكم. لا ما يعرفش اسوام الصغار خلينا نعطيه اسوام الصغار دوخ، راهو دوخ اسوام الصغار. مش كان اليوم، من قبل اسألوا نساء، اسألهم قول لهم دبش الصغار اغلى من دبش الكبار. معناتها الناس كل معناتها الحقيقة الناس كل معناتها واحلة. احنا نقول بربي نسي ما عندناش فلوس، حسب رأيي الشخصي كالعادة كيما موضوع البنات ما نشريوش، ما عندناش فلوس، سامحوني يا صغار، يلا غالب ظروف تو ما عادش نجموا تشريوا للصغار 5 صغار. بربي يعني نحكي موضوع بعد ساعات، بربي نجيبوا في 5 صغار وانت ما عندكش امكانيات، يعني ديما نحكي فيه الموضوع هذا. بربي يلي تسمعوا فيه راجلك بطال وانت بطالة وجايبين 5 صغار، ما قصوه، قصوا قص قص قص، ما عادش في قص، عم ماكينة عامل حاجة، قص شوف حاجة يا ولدي، قص عامل حاجة، قص قص يا ولدي، اخي ما تنجموش. راه موضوع هام، موضوع حساس برشا، راه الدنيا صعبة، الدنيا صعبة، انتم ما عندكش خدمة وراجلك بطال وتجيب في الولد الاول، ولد الثاني، ولد الثالث، ولد الرابع، ولد الخامس، واحد عمره عام، واحد عامين، انت c'est normal باش تدخل بعضها، تونس تدخل بعضها، يكبروا يحرقوا يمشوا لايطاليا، واحد في الحبس، واحد في الاصلاحيه، واحد في ال drogue، واحد في لامبادوزا، واحد في منيخ، واحد فار حبس، c'est normal. المجتمع نتاعنا يلزمنا نكونوا منظمين، ما عندناش فلوس وحيد، وحيد يز وحيد قص. 2 كان عندك امكانيات قص غادي، لا تخلي في روحك انت في الضيق والتزلزيق. وكي كبار ويقول لك بابا نحب كيما صاحبي سبيت لي اديداس، شنو تعمل؟ قل له بطاله، كيما ينتقم لك هو الولد، ينتقم من بوه ومن امه، لوين جايبين انتم؟ اول سؤال يقول لكم كي يبلغ الولد يقول لك لوين جايبين انتم؟ جايبيني في الفقر والمزيرة انتم؟ وين ينحرف الصغير؟ وين الانحراف؟ تو برشا ناس يقولوا لي منحرف، تي منحرف ما هو من بوه وامه، اخي منحرف وحده هو الصغير، ما بوه وامه جابوه ولدوه طيشوه سوا بنيه وسوا ولد، هاي 5 صغار، البو ديما يهرب يخلي المرأة تغفق يمشي يتبع واحدة أخرى ويجيب كالعادة، تقصوا له ولا شوف له حل ولا عملوا حاجة في حياتكم. الدنيا ميتة، الدنيا ميتة، صدقني. اللي عنده فلوس يتشكى والله. شفت اللي ياخذ 2 ملايين و3 ملايين كان سايبه تقول له احكي تو يبدا يصيح وحده، يبدا يعيط يصيح، يقول لك 2 ملايين و3 ملايين وما لحقتش حتى باش يشري اللي هو سوريا. هذا اب العائله تلقى عنده 2 صغار ولا 3 max، يعني العباد كلها تصيح وانت جايبه 5، اقل مراه تطلبني عندها 5، اقل مراه. ما يقصوها، يقص الماكينه واعمل حل في حياتك. وشوف اخي، تشوفوا حلول يا اخي. باهي كي تكلموا تقول لهم لا تجيب صغار تقول لك رزقه عند ربي، تي باهي رزقه عند ربي، الناس كل رزقهم عند ربي. وباهي وبعد تي منين باش يعطيك؟ تي تو كنت هبط للسوق تقول له هات 2 كعبات ليمه ما يعطيكش، 2 ليمات يقول لك 5000 كيلو. يعني الناس الكل تتشكى، الناس الكل واحلة. شفت قبل 5 سنين 10 سنين فما الفلوس، فما فلوس الجاري نجم يعطيك، تو والله لا نجم حتى يخدم poste باهي راهو، والله بكلهم مديونين، الناس كل بالكريديات، الناس كل مخنوقة راهو. تو ولا تكلموا تلقى مغفق، ولا تكلموا تلقى يصيح سيبني يقول لك ابعدني. donc تجيب 5 صغار، تنظموا رواحكم، تي لا متى هيك مخكم صغار. 2023 ما تعرفوش تنظيم عائلي، 2023 تجيبوا لا والله قلقت يا قلت خلينا نجيب السادس، تي برا جبنا السادس، لا بربي خلينا نجيب الثامن باش يخدم عليا نهار اخر. تي يراو ينحرفوا، يتبعوا الانحراف سواء ولد سواء طفل، وينتقم من بوه. اول كلمه يغزل بوه بابا اخي جايبني وما عندك حد شيء، بابا انت تدبوستك وتحب وما تصرفش علينا. تي اول ما ينتقم الولد ينتقم مع ابوه. او كل برشا ناس ينحرفوا ويقولوا انحرفوا الصغار، باش انحرفوا؟ لانهم والديهم ما همش قراب ليهم، والديهم بعاد عليهم، والديهم ما يحكيوش معهم الواه، لانه ما عندوش 1 ولا 2، عنده 5 ولا 6 ولا 7. ناقص البو يقول لك اني نخدم والمرأة تخدم واحنا نجري وراهم، والولاد كبرنا كبرنا كبرنا، واحد بطال، الثاني يخدم نهار ويغيب جمعتين، الثالث قال لك لا يا نقرا في اوروبا يا لا، والرابع يعني حتى الولاد ما نصلحوش، البو والام كيف كيف. والمجتمع متاعنا اصدقائنا وكي تكلموا يقول لك رزقه على ربي وحرام ويلزم يجيب الصغار، حرام كان يوقف حرام، يعني احنا ولينا حرام، فهمت؟ Donc المشكلة في البو، المشكلة في البو والمشكلة في الام. كان مش يتبع الدين والاسلام وحرام نقص ويلزمنا نجيبوا صغار وممنوع وحرام وحرام، يفتي يفتي ويحرم، يحرم كان في الصغار، يحرم يجيب الصغير يسيبه مش حرام، يسيب الولد يسرح يهمل ماهوش صغير ماهوش حرام، ما يخدمش البو يقعد بطال ماهوش حرام، يبعث مرته تطلب ما عند الجيران ماهوش حرام. حرام كان تقول له ما تجيبش صغار، حرام، يقول لك حرام عند ربي لازم نجيبوا صغار ورزق عند ربي عند ربي. وهكيك احنا قعدنا مجتمعنا داخلين في حيط، يعرس ياخو كعبة يجيب منها خمسة ستة وبطال. تفك علينا تي لا ما تيبس، تفيقوا تفيقوا لرواحكم، تفيقوا تفيقوا، راه الدنيا صعبت بعربي، الدنيا صعبت. توا ال couple اللي ياكلوا تسمى وسلكوها، تي صعبت توا، تي صعبت تو. وريتكم الدنيا قد غليت، يعني ما ياسر غليت توا. الماء ما تخلصش يقص عليك، لا رحمة لا شفقة الماء هذا. والناس كل تغفق، ولا عنده ولد يقرا في ال lycée ولا كلية، اش باش توكل واش باش تقريه واش bourse، وما عندناش لا bourse لا عندنا foyer. تو لا ولده كبار مسكين والله مسكنات الرجال، صدقني احنا ما نحكيوش على موضوع رجال عندهم صغار، والله مسكنات البو، والله البو لا يتنفس ولا يلقى التكة حتى على المخدة مرتاح، يخمم على غدوة وولده وبنته، وبنته تقرا في الكلية لازم ينور لها وجهها، وولده يقرا في الكلية لازم ينور له وجهه، يموت بالشر ولده زاد مشي يقرا في صفاقس ولا قابس. Donc البو مخه مفريس، يخمم في الصغار والام تخمم، فهمت؟ والاخرى تجي تقول لك عندي خمسة صغار، الناس كل تغفق، الناس كل الناس كل. والاخر الو سامي قالوا لك انت الوحيدة اللي تلبسهم الصغيرات. يا ولدي قلت لها والله غاتي شكون يعطيكم ال numéro، راني غاني مواطن عادي، يعني مواطن والله لا عندي لا حد، كان عندي بوتيك نعطيكم، كان عندي حانوت والله نعطيكم، شنو المشكل؟ خمسة لبسات للصغيرات واحد يعطيهم، والله لا عندي بوتيك ولا عندي حد شيء، كان عندي راني نوري live موتو نحل live. والناس الكل تغفق والله، الناس كل واحدة. معناتها احنا كي نقولوا ايامات العز bye bye ما احناش نفدلك وراهم، ايامات العز وفات، الناس كل واحدة والناس كل تغفق. جيب خمسة صغار وبعد تلوحهم في المعتمدية ولوحهم على التضامن وما عنديش وما عنديش، قص قص برا قص متاع راجلك، شوف حل ولا كيفاش نعمل، ولا ماكينة و appareil يعمل حاجة. لا صدقني بعد ساعات تقول احنا نقدموا في عودنا نخمو المخ يخمم، نقول يوخروا، يوخر الواحد بالافكار متاعه. تو اللي عنده فلوس خلينا نجبدوا، اللي عنده فلوس، اللي عنده معمل، اللي عنده 10 معامل، اللي عنده اوتيل، homme d'affaires وربي يعينه تعب وقاسى وعمل و باش كون، ماهوش معناتها homme d'affaires معناتها طلع هكاكا ما عند ربي، ها وحده قام صبح كون تعب، تعب على روحه وخدم وسهر ليالي وجات وشيكات وكمبيالات وغسرات ومنع منهم مثلا، والبعض شد الحبس وعاود خرج وعاود وقف على الساقيه وعاود منع، ربي يعينه. ثبت قد عنده من صغير واحد والاخر اثنين والاخر واحد، هذوما ما يهموش، راهو كي يوكل 100 واحد صغير عادي، راهو يلبس 100 عنده الفلوس. قد عنده من صغير ولد فلان وولد فلان واحد وليد ولا زوز، وقت اللي هو ينجم يجيب 20 راهو 20 والله لبس عليهم 20 يطلعهم 5 نجوم، ما ينقصهم شيء، ما ينقصهم شيء. لكن هو لا جايب واحد ولا زوز او لاباس عليهم، وانتم تعرفوا اللي تفرجوا معايا، اي واحد لاباس عليه قد عنده من صغير يفوت زوز صغار ما يفوتش، وده لاباس عليه يمشي يعمل vacances في سويسرا هو المرأة والصغير، ولا هو والبنية ويخلي الولاد كي كبارو وكيكا يمشي vacances ديما max مع زوز، يمشي يتفرهد، يمشي لاسبانيا، يمشي لايطاليا، يمشي لسويسرا، يمشي سواء سياحة داخلية لجنوب تونسي سواء تبرقة. احنا التونسي يجيب 5 صغار، 5 صغار. خمسة صغار، مصلي على النبي، خمسة، ما ينجمهمش، برشا عليه. هو بطال ولا شهرية يوميا، يخدم بناي، خدام معناتها عامل يومي، ما ينجمش. الدنيا صعبت يعني، دوا الواحد بدنا نحكي في الموضوع. الدنيا صعبت الدنيا، وكان واحد يمرض شهرية وفات، والله شهرية وفات. يعني الدنيا صعبت صعبت بالحق. لو احنا نقولوا ربي يستر، واحنا ما نحبوا حد يقعد من غير، اما بربي اشريوا لهم، شوفوا من ربع فيك يعني، اشري لهم من ربع فيك. راهو ما تنجمش تشري من البوتيكات، البوتيكات غاليين ما يخلصش. وعيد تو، عيد الصغار، وعيد الصغار، لا غالب، ما عندناش. الواحد ما يحشمش من صغاره. ما عندكش، ما عندكش، ماهيش الدنيا باش توفى كان ما عطيناهمش تبش. شكون باش يعطيك توا؟ شكون باش يعطينا تبش؟ فما واحد نمشي له نقول له اعطيني، عندي 20 عائلة لبسوهم، يقول لي خذ يا سامي، اعطيني حد. تونسي كي يمدلك كعبة جازوز ما سلك فيها، ما عادش الناس كل تخدم على روحها. هذا رأيي فيما يخص بالنسبة للناس اللي تحكي قفة رمضان وقفة رمضان كلهم، عارفوا شكون تعطيهم. بالنسبة للناس اللي تحكي في رمضان، تطلع لنا في رمضان، في وروا وجوههم في رمضان، بربي ما عادش توريوا وجوهكم، بربي ما كم ثقة، راه ما توريوش وجوهكم، بربي يصلح حالكم، ما يكونش متاع ثقة. ماذا بينا في رمضان ما راوكمش تحكيوش على الدين وعلى الإسلام وعلى الفقراء والمساكين، بربي يزيوني. يرجعوا راسي يطلع لي في الفيسبوك يحكي لي في الإعانات، يزيو بربي يزيو، يزيو ولا نصدقوا، يزيو ما نصدقوا حد. كلهم خدموا في مخهم. كلكم تخدموا في مخكم، ما كمش ثقة. انتوما يعني انتوما ككاركتير، كإنسان، إنسان انت ما نعطوش فيك الثقة، كأنت كشخصية ما نعطوش فيك الثقة. تطلع وجهك على إعانات من نحشم يعني في بلاصتك، ما تطلعش، تخبى أحسن. لأنه العبد المتربي والمتخلق معروف، معروف المتخلق راهو، والما هوش متربي معروف، ما هوش متربي يمد في وجهه. تنحشم يعني، خبي وجهك يصلح حالك، خبي وجهك أحسن. هذه مشكلتنا في تونس، تلقاه ما عندناش فيه ثقة ويمد في وجهه. تنقد بيه، تتخبى على روحك، تتخبى ما توريش وجهك أحسن. حتى ما يعرفوكش العباد، يا فما ربي الفوق، اغزر ربي وشوف، قل له يا ربي أني ثقة ولا لا، وأنت تعرف روحك. تجاوب روحك تقول أني ولد حرام، معناتها وحدك تو تجاوب روحك في روحك، مش باش نجاوبوك احنا، جاوب روحك. جيو في رمضان توري وجوهكم، تعاملينا فيها تفهموا في الدين وتفهموا في الواحد وتفهموا في الفقر. هو اللي يوجع راسه في تونس يدخل لي بالفقراء، اللي يوجع راسه في تونس بيحكي على الفقراء ويدخل والفقراء والمساكين وباش يلموا لهم اعانات والفقراء، ويدخل بها دخله، عرف دخله كده. والله يقولوا محلاه، محلاه الراجل هذا، والله محلاه يضرب البوني على الفقير، يقد ضربه وراسك صباتك ينحيولك، صباتك انا لابس ونحيولك، يخليك حفيان. باش يعطي للفقراء، باش يعطي للفقراء. بربي الواحد يضرب راسه على حيط احسن، باش يفيق اللي هو معناتها في غيبوبه. يعني واحد ولد حرام ويلم ويقولوا يا ولدي الدنيا ذي، الدنيا ذي نقعد بهت في رمضان، رمضان في رمضان والكذب على بعضه. لا ويحبوا برشا هذوما العمليات هذوما في رمضان، يلموا لموا في رمضان في وجه لمان. انت بل تبدا طفلة عمرها 18 سنة، والله يا سامي عاملة جمعية، جمعية شنو اختي العزيزة؟ انت لابسة ميكرو، لابسة حمير، اما جمعية والله يلم في الاعانات، يا ما اعانات برشا داركم. برا اقعد بحذا امك في الكوجينة، برا طيب مع امك، برا. برا طيب، بلا قليانات، بلا رويق، بلا جمعية تدرى شنو كل مرة سمعيني برا، بلا جمعيه، قص عليا، بلا جمعيه، شد داركم. وجه اهانات انتم. يوجعوا راسي يقول لي لم في الاعانات. بربي عندك معارف، شدوا لي كلمة عندك معارف هذه، صبحوا لي فيها صباح وليل. الو خويا سامي، مرحبا. والله عندك معارف؟ عندي يا ولدي، شكون قالك عندي معارف؟ احنا نعرفوك عندك معارف، الكل عندك انت، تليفون ما عندك يقضي لي شوري، كل واحد يطلع لي بطلع. تليفون كندا تقضي لي، تليفون باريس تقضي لي، تليفون ايطاليا تقضي لي. يا ولدي راهو سامي منصور مواطن عادي. لا لا، ماكش مواطن، ها انت عندك الصحاح الكل في يدك يا ولدي. ما صحاح وما ضعاف اللي قال صحاح توسط العباد. عندي صحاح وما نطلبهمش، نطلب الصحاح مهبول يعني. يصخيبوا عندي صحاح في ال page، معناتها الو سامية مرا هذه نعطيوها دار كيك. سخيبوه سامي منصور، الو يا فلان بربي هذه نعطيوها دار. عرفت شنو يسخيبوا سامي منصور؟ عندي صحاح، عندي صحاح، عندي كل عندي يعني. لما ما نطلب حد صحاح، صحاح نطلبهم ولا باس. سخيبوني عندي المعارف، ما عندي الو نطلب ننزل على القفله ركحوا لك جوك يا ولدي. يعني الظل متاعي ولا واحد شك فيه الظل، يعني خياله الواحد يبدا خايف على خياله، زعما خيالي ولا لا. ما اعطي ثقة حد يعني، ونزيد نتوسط العباد جماعة البرا نتوسط لهم يعني. هو به يعني، هو به. توسط لحد وقتنا تو ما نعطيه ثقة لحد. عندي صحاب صحاح زين، ولا عمري نطلب منهم كعبة شوكولاتة، يعني كعبة شوكولاتة ما نطلبهاش، يعني كعبة شوكولاتة. رغم اللي هوك يجيو من الخارج ويطلبوني. اواخر البارح واحد تحية ليه والله ما نعرف منين بعث لي شوكولاتة مع الطش، البارح الطش حط لي في الكربة sachet شوكولاتة. واحد صديقنا عايش البر طلبني هيك النهار، يعني هو في سوسة وأنا في تونس، قال لي بربي يا سامي عندي sachet شوكولاتة متاعك. قلت له اعطيها للطش هكا صاحبي، الطش جابها لي البارح. يعني الناس لا عمري نقول واحد جيب لي حاجة ولا عمري، راهو يقرقوا بيها، راهو يقرقوا بيها يعني، راهو مش يعني نقول والله يقرقوا بيها. نقول لهم ليه الحمد لله نحب شيء، يقولوا لي والله يا سامي راح نتفرجوا عليك، نحبوا نعطيوك cadeau. يا اخي دبر علينا انت نحبوا نعطيوك cadeau، انت مشيخنا، انت مفرهدنا في الغربة، احنا نحبوا نعطيكم. نقول لهم والله لا، والله يوميا يطلبوني جماعة الخارج يوميا زاد، وبكلهم كلهم ها كلهم قلبهم انا قلبهم باهي كلهم، ولا تقول لهم يعملوه هاي. ولا عمري واحد منهم نقول له جيب لي حتى كعبة شوكولاتة، ولا عمري. راهو ناس تحبني يعني، تحبني كشخصي يعني كطبيعتي، مش من نوع نستغل الناس او جيب لي جيب لي. والناس الكل يعيشوا برا يرحم والديهم، وكلامهم باهي، كلامهم حلو، كل نهار يطلبوني من جميع دول العالم، يطلبوني يبعثوا لي مساجات، تحية ليهم واحد واحد، وديما يشكروا في سامي، يحبوني الحقيقة الناس كل من جميع المدن. راهو حتى تزيري يعيش في باريس يطلبني، يعني تزيري يعيش في نيويورك يطلبوني، راهو تزيري يعيش في كندا يطلبوني، ليبيا يعيشوا في لندن والانجلترا يطلبوني، راهو ديما يطلبوني، عراقيين سعوديين يطلبوني الناس كلها، مغاربة سارة الكل يطلبوني، راهو كلهم يطلبوني انواع واشكال. من الجمهورية التونسية يطلبوني، الناس الكل يطلبوني، الأيامات برشا يطلبوا فيها من سيدي بوزيد، كل نهار لازم تليفونات من سيدي بوزيد، كل نهار. هذوما الجمعة هذه بعد الفيديو اللي صار كل واحد يقول لي خويا سامي مرحبا بيك ونعتذر. يا ولدي ما تعتذروليش يا ولدي، والله لا ما فما حتى مشكل، ما صار شيء يا ولدي، وخيان ماهيش اليوم وغدوة بعد غدوة، احنا وخيان الناس كل يا ولدي. Stop، نوقف الحد، قرار نهائي، قرار نهائي، stop، نوقف لحتى حد. قراري الشخصي يعني stop، لا، مهما يكون، مهما يكون يوقفني n'importe qui، stop لا. عامل croix يعني في الكرهبة stop، واحد يعمل stop، no no، عامل stop no، مهما يكون، مهما يكون شكون، stop حالف عليه، لا، ما عندي ثقة بحد مهما يكون، مهما يكون. من جلمة يطلبونا من جلمة، صحيح، يطلبوني من جلمة، صحيح، يطلبوا من جلمة، يطلبوني من القصرين زاد كيف كيف يطلبوني، يعني راهو يوميا يطلبوني يعني. كلهم خيانة، كلنا أصحاب، ما والله لا عنا خيانة، الناس كل أصحاب يعني راهو ما عندي حتى بونتو مع حتى حد، ما عنديش بونتو والله، لا عندي بونتو بحد. احنا نوريو في رمضان concept جديد، حبيت نوري نشوفوا الاسعار ونشوفوا شنو فما ونشوفوا الاجواء بطريقتي العادية، ما تعرفون يعني نتفلسف شوية كمان، عندي شوية تفلسيف شوية. وعندي principe في حياتي زادة، عبد كي ما نعديش ونكرهه نكرهه، راهو معناتها ما نبدلش رايي، معناتها عندي احنا نقولوا عندي مصداقية متاعي، يمكن يفيقوا بيا يا جماعة، surtout اللي يعيشوا البرا يفهموني أكثر، هم يفهموني. عندي مصداقية، يعني كي تجيني ملاحظات على واحد بدل السعر بعدياني مرة 2 3 4 c'est fini، قرار نهائي. وكي نعمل قرار في مخي عندي مصداقية، راني في ال page نختلف، راني في ال page نختلف على طبيعتي العادية. طبيعتي العادية نقعد معك في قهوة normal عادي، ما كان انت تبيع ويكلمني ويا سامي لاباس شيك ما تعدينيش، والله ان شاء الله مرة أخرى خويا، ان شاء الله مرة أخرى يكلمني ويعرضني ويبعث لي شكون، بربي سامي شبيك فلان ما عدتلوش، راسي يوجع فيا، راسي يوجع فيا، ما انا مانيش قد بعضي. مرة أخرى معناتها أني البرا حاجة وفي التعدي حاجة، راني معناتها برا نحكي معاك ونفدلك معاك ونضحك معاك، mais non في التعدية لا. في التعدية سامي منصور أصعب حاجة هو عندي مصداقية، عندي شخصيتي، عندي شخصية متاعي، معناتها مهما تكون انت شكون. شفتي حتى صالح كان جي ملاحظات ضده، صالح صديقي صالح ماشي أكثر من صاحبي صالح، يعني كان جيني ملاحظات على صالح ولا réclamation نتقلب، راني والله نتقلب، يعني حتى يبدا صاحبي راهو ما ملاحظات ما نتبدل نتقلب، يقول لي بدل السوم يا سامي، ويقولوا لي بدل السوم نتقلب عليه، نولي ما عادش نعدي الا واحد الكلام. اكيد باش يجي واحد باش يقول له سامي بيه وعليه و و و، واي واحد يسب سامي منصور ولا يقول سامي منصور بيه وعليه، افهم شنو فما، افهم. كنت نعدي في واحد وجاي يسبني ولا حاجة، افهم الواه سبني، معروفة زعما الواه سبني، ولا باش يقول لك سامي منصور ياخذ تحت الطاولة، مستحيل مستحيل سامي منصور ياخذ حتى كعب الشركاو، مش حوتة شركاو، مستحيل مستحيل. marché مستير ناخذ كعب حوت ولا يعطيوك حوت جملة، لا ناخذ ولا يعطيوني. يعني كان واحد سبني اعرف من الواه سبني، معروف، لان جات réclamation عليه من اللي يشريو، جاو من تونس، جاو من سوسة، من مستير، من مستير من بلادنا، وهزوا التليفون وطلبوني، قالوا لي سامي بعد الفيديو تغير الاسواب، ثبت، عمل لي capture écran، عمل لي capture écran، OK. طلبني واحد اخر من سوسة، واحد من تونس، واحد من الحمامات. عندي principe في حياتي، ناخو قراري وفيه كاو c'est fini. يسبني ما يسبنيش، يقول لك سامي منصور بيه وعليه، قول اللي يحبوه، قول اللي يحبوه. معروف راهو اذا واحد سبني سواء في الفيسبوك ولا سبني في بقعة اخرى، راهو معروف هو شنو، عارفه اللي هو غشاش، هو متحيل. سامي منصور ما يعديش المتحيلين، ما يعديش الغشاشين مهما يكون، راه معروفة. راهو عبد ما عجبنيش، حسب ما يقولوا لي العباد اللي تجي، ناخذ قراري. فاش تعطيني انت؟ شكون قالك انت تعطي فيها جمله؟ انت من واحد لا يعطيني لا نعطيه. يعني انسان نعدي محتوى للجمهور، محتوى صادق للجمهور. اكيد باش تصير لنا برشا خلل او باش نحكيو في الموضوع هذا، موضوع ذكرته توا. نجم اني نعدي مطعم، نجم نعدي مطعم والمطعم ماهوش في المستوى. اكيد واحد باش يمشي يكتب publication يقول تبعنا سامي منصور، هلكنا سامي منصور، سامي منصور ورانا بقعة هلكنا فيها وغشنا وعملونا وعملونا. راني كي نعدي مطعم ولا مقهى ولا حاجة، هو سامي منصور قال لكم سامي منصور idéal bon plan، تاني نعدي ونقول لكم الجمهور اكتبوا، الجمهور اكتبوا، باهية مش باهية انتم تكتبوا. خياني سامي منصور كي نعدي حاجة كي نعرف عليه يعني باهية ولا مش باهية، يعني من النار كاني نكتشف معكم انتم، يعني نكتشف معكم. كان حاجة باهية باهية، حاجة مش باهية يكتبوا مش باهية، يكتبوا يكتبوا يكتبوا. فماش واحد يكتب وانا نقول له بربي ما تكتبش، اكتب على روحك اكتب. نعدي واحد يحط 10,000 يتعدى سامي منصور تولي 20,000، اش ما دخلني يعني؟ يعطي فيها في الفلوس هو، يعطي فيها في الشهرية ولا يعطي في نقسم انا وياه؟ ما عنديش دخل اني راهو. حط 10,000 تعدي تاني رد 15، تهز تليفون تطلبني الو، ولا تبعت لي message تعمل capture écran بيه هو على بيه على بيه، تعمل لي capture écran عليه هو السوم وتبعت لي message تقول لي خويا سامي راك بعدك انت ردوا ب 15، هاو الدليل، راهو بعدك انت متحيل. تكتب كيكه، تكتب لي كيكه، اكتب لي اني يكتبوا لي كيكه الناس، يكتبوا لي راهو فلان متحيل، يكتبوا لي راهو ناخو قرار، ناخو قرار، هاني ناخو قراري. وحتى يتم صاحبي راهو ما اني راني عندي مصداقيه، مانيش من نوع ما نشريش. راهو برشا ناس مش فاهمين حاجه، وخاصه في مستير هذوما عابيني لي كرشي في الفارغ. راهو سامي منصور ما يتشريش، ما يتشريش. راهو سامي منصور يعدي بالكيف، كيف اذا الكيف متاعو طار يطير، اني نطير، اني انسان بالكيف، بالمخي بالكيف. اذا واحد سبني زعما لو سب سامي منصور 5 سنين يعدي في الانترنت، يقوم بكري يخسر في فلوسه ويمشي جنوب شمال بحر جو بحر باش يفرهد العباد اللي عايشه برا. هذا الكل الواه جماعة مستيرة تسمع الدنيا تقول الدنيا تقلبت، بلاد كل حركتها بكلها. فما واحد يعطيني في كعبة حوت تاني في المستير، تاني صالح او صاحبي، يا برا سألوه يعطيك يعطيك كعبة حوت، يا هو صاحبي هذا، يا هو مني وإلينا، يعبيولي لي في كرسي في الفارغ. عبد يتحايل على واحد ناخو قرار. إذا سبني هو سبني معروف الوا سبني، يا أخي الوا سبني هو. فما واحد يسب سامي منصور الوا حسب رايكم، لأنه سامي منصور حطه في الفريجو، الوا حطه سامي منصور في الفريجو الوا، لأنه جاو متابعين طلبوني ألو خويا سامي احنا famille من الحمامات، جينا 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 وفي باي باي وفي c'est bon. يقول لي سامي، قل له c'est bon برا روحك وفي. يطلبني واحد من تونس، يا سامي جينا جينا وعمل top ah oui OK c'est bon. يعني يجوني تليفونات يطلبوني العباد تك تك تك، واضح message وصل، ناخو قراري، مش اني نعدي فيهم باش يعطيني. فما واحد يعطيك فلوس pourcentage يحطها 10 بعد يرد 15، خاطر راني عديت فيديو 10,000 وبعد جبدنا فيه احنا 3 شهور الموضوع هذا ولا 4 شهور حكينا عليه الموضوع، وبعد ال client يجي من الحمامات ولا من تونس يرد له 15. وسامي منصور تحب يعديك مرة أخرى؟ دي مستحيلة، تي على جثتي يعني كان نعديك، يعني سامي منصور مانيش عابد كان نعديك، يعني تي عندي principe في حياتي يا أخي. الواحد à ce point العبد ال principe تاعو نحاه مستحيل. احترام، على السلامة على السلامة، مرحبا بخويا، مرحبا بيك وخيال. التعدية لا، التعدية لا، التعدية ما نعديكش في قلبي نقولها، ما نقولوش face à face، mais انت في ال liste rouge في مخي، في مخي. ويعرف الطش قرارات اللي خذيتها في سهلول من المطاعم، او يعرف الطش معنا. وتغششت عليه مرة، مولا مطعم عرضه قال وين سامي منصور؟ قال انت تبدل في الاسوام وتبدل في الكريفات و قلت له الواد، تقول له الواد تغششت على الطش، قلت له الواد تعطيه في ال détail، يعني الواد متغشش ما تعطيش، ما الواد تبرر ما تبررش. جاتني réclamation عند عائلات وفي حطيته في liste rouge. عرض الطش، قالوا شبيه سامي ما عدينيش؟ قالوا خاطر انت هكا وهكا وهكا. قلت له طش تعاركت مع صاحبي، قلت له الواد تقول له ما تقولوش، ما تقولوش شيء، ما تحكيش معاه. قالك سامي شبيه ما يعدينيش وما يهزش عليه التليفون؟ قل له اموره، سامي اموره ملهي، عنده عائلته وعنده اموره، عنده جو. مش تقول له سامي منصور ما يعديكش على خاطر نقصت الكريفات ونقصت ال langouste وزبلحت هذا ب70 دينار رديتها له 120. هكا عندي ناس يطلبوني famille اثنين ثلاثة طف قراري فيه، اما ما نقولش شكون، يعني ما نقولش. اكيد باش يعرضك في page من الباجات ويسبك، باش يسبك هو راه، باش يقول سامي منصور بيه وعليه و معروفين راهو العباد. اذا سامي منصور حطيت واحد في الفريغو معروف شنو باش يقول عليه، معروف شنو باش يقول عليه. سامي منصور باهي ناس ملاح ما يقولش، ما يساعدوش. كيفاش ناس ملاح ما عادش يعديني وحطني في الفريغو وكان يعدي فيها وجبد بيه الواه. donc احنا التوانسة فما عباد مش فاهمين حاجه، توري ب10,000 وبعد تردها ب15 ولا ب20. خي بالك تسخايب سامي منصور ما يسمعش، في بالي كان صغير يعني ولا تكون عديك مثلا انت باش تولي لي حاجة كبيره. معروف سامي منصور المحتوى يبدلو في لحظه، يبدل في الفيسبوك محتوى نتاعي راني نبدلو، يعني من نوع ذكي، يعني راني المحتوى نقلبه في لحظة نبدله، ما نقفش على حتى حد يعني ولا حتى article. ويعرفوني ناس متابعيني يعرفوني، اذا شفتوني بدلت رايي في حاجة راهو ما فماش مصداقية في البيعان، واذا ما فماش مصداقية في البيعان سامي منصور يشطب على الناس هذوم، نعمل croix. خاطر اهم حاجة هي المصداقيه، مش واحد توريه ب10,000 هاني نخرج من هون انت تردوها ب20 وب24 وب27. لا سامي منصور وراكم سلعه وهذه السلعة بربي بابا يبالك نرضع في صوابعنا، احنا ما نعرفوش باش تاخذونا احنا هكا يعني. ديما احنا العباد هوني كي كان توري الحقيقة يولي بيه وعليه، يحبوك شنو تحبوك؟ يحبوك تهز القفه، معلم انت، كابو انت، لا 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 معلم لا كابو. مع سامي منصور الرحمة لا لا لا، عندي عباد يقولوا لي هذا لا لا ما فماش، ما نصدقكش يعني كي تجيب لي مصحف والله ما نصدقك، يعني نصدق المتابعين متاعي، مخي غادي نعرف متابعيني نعرفهم، عندي متابعين عائلات، الراجل والمرأة يمشيوا مع بعضهم وعائلة، يمشي راجل والمرأة يطلبك شو معناتها؟ ما عندوش sabotage في البياع، ما يعطيك بالتفاصيل، يقول لك سامي راهو هكا وهكا وهكا وضربنا في ال double و مش شنو ضربنا في ال double تعدلوا سلامات هي، ومعروف باش يسبوني في الجروبات اخرين معروفين راهو معروفين راهو، اذا لقيتوا سامي منصور يسبوا فيه ناس عارفوا الواه، معروفة راهو، معروف اللي يسبوه، معروف اللي يسبني الواه. تواني نسبش حد، لا عمري نسب حد، حتى يغشوا عباد وما نحبش نقول عليهم في ال live، ما نحبش، احترام لهم، ربي يعينكم، لكم دينكم ولي ديني، معناتها كل واحد ابعدني برا، ابعدني كل واحد وجو متاعو، انت في عالم واحنا في عالم، احنا متابعيني مرجلين، عندي متابعين منظمين، انت مش متابعنا اخويا العزيز، انت تغش تخرج كيما زوزناك كيما خرجناك. الغشة ما نحبهاش، يعني الغشة نكرهها. الوقت النهار صالح قال لك يقول لك واحد زدت له 100 مليم على الفاتورة جيبولي نمشيولو. صالح معروف كي يوريك 6000 c'est 6000، مش هو يوري 6 ويخرج يعني ويرد 10، 6 6. يقول لك اللاعب لا فماش. بعض العباد يحطوا لك 6000 وبعد تولي 16. لا سامي منصور ولا مسألة أخرى، تي مسألة أخرى من الرويق هذا وكل اللعبة كاي كله، ما احناش احنا دراوش راهو. متابعين اللي يجيو يشريو ما همش دراوش. يشريوا يعرفوا الفيديو شنو شافوا، يعرفوا شنو وراهم، ماهمش ما. وهذه الحاجة اللي تخليني نبدل رأيي ونتقلب في بعض الحاجات، نبدل مخي ونعدي حاجات اخرين. بعد ساعات تطلبوني جمهور سامي، ما نحبش نجاوبكم، انا ما نحبش نجاوبكم لانه مخي مليان. هوك الواد ديما نقول لكم سامي منصور عنده حاجة أخرى مقربعة شوية في مخه، ما هو سياسي، ما هو سياسي من الناس اللي معروف باش يعطيوه كلات، راهو باش يعطوني راني معروف. عبد تجبد بيه كما صارت عملناه في مسكير واحد ما نعديش، كل groupe يسب فيا، كل groupe يسب، كل groupe ويسب فيا من بقعة لبقعة، والوا يسب فيا من بقعة لبقعة، خاطر سامي منصور ما عادش يعديه لأنه ما هوش باهي، لأنه غش العباد. وكي قالوا لي العباد غشنا ما نعديكش، وسب وين تحب انت، وين يمشي يسبني، وين يمشي اي بقعة يسب سامي منصور. لو يسب سامي منصور، لو يسب فيه سامي منصور، لأنه سامي منصور ما يعديش. ما عديتك ماكش في المستوى، جبدت روحي، ما قلتش انت حرايمي ولا حاجة، ما قلتش. العباد قالوا لي، الكليونات قالوا لي سي حطيتك في مخي يا خويا في التعدية، لا تقعد معايا في القهوة في استاد نتفرجوا على ماتش نحكيو عادي، نحكي راني ما عنديش مشاكل مع حد عادي. التعدية حاجة، فما عباد ما يعرفوش حاجتين، ال page حاجة وحياتي الخاصة حاجة. يعني أني نقعد معك نحكي معك ما نعديكش، وموجودة برشا راهو عندنا في مستيرة، نحكي معاهم راني والله لاني متعارك معاهم، مانيش متعارك مع حتى حد، عارك لا. ال page حاجة والتعدية حاجة، وخيانة وخيان الناس كله خيان. التعدية لا، التعدية أنا أخو قراري، وإذا خذيت قراري يعني ما معروف قراراتي صعيبة شوية، كل طش ما نحبش بعد ساعات نعطيه بعض المعلومات على الواي عباد ما نعديهمش. بعد ساعات يسألني صاحبي طش يقول لي علاش فلان، نقول له لا ما نقولكش، ما نقولش، نستحفظ بمعلوماتي وحدي، لانه باش يطلبوه باش يقولوا هذا السامي ما عندناش، يبدا يصب له باش يقول له هكا، ما نقولش كهو. احنا عطيناك فرصتك، يعني ديما نقول له ولا باش نعدي لك، اسمعني راهو يجي تليفون ما عند واحد اثنين ثلاثة تليفونات c'est fini، يعني نقول له ولا باش نعدي له، نقول له راهو تجي réclamation راني ما عادش نعديك، هذه واضح. نقول له ونقعدوا صحاب زاد وخيال، نتقابلوا ونحكيوا عادي جدا. التعدية لا، واحد تعدي له مطعم في سوسة تعبيه له complet، الناس كل غشهم، الناس كل غشهم، الناس كل غشهم، اللي جاي غش، والاول والثاني والثالث والرابع والخامس والسادس، شنو وباقي تطلب فيا؟ يعني نحشم، يعني في بلاصتك نحشم، يعني نحشم. تطلب في سامي منصور ما جاوبكش 10,000 مرة، افهم انت واضح، واضح سامي منصور نحك من مخه، ما انت ما يعديكش، ما يعديكش والله مهما تعمل لا نعديك. ما فهميش، ما عندي principe، يعني راني عندي، يعني عندي مصداقية ما بين روحي بين شخصي نعرف روحي. بعد ساعات واحد يكتب لي تكذب، كي نكذب تشوف فيها نكذب عليك، يعني ساعات واحد يكتب لي تكذب، بربي نكذب على شنو؟ ولا صباح وريت حاجة ال supérette الخضرة أرخص في ال supérette، أرخص من السوق متاع قصرين وسوق سيدي بوزيد البطحة، مش marché ها البطحة. ال supérette أرخص في صفاقس اللي هي عندها معناتها فريقوات وعندها خدامة وعندها نظافة وعندها أرخص من سوق متاع بطحة في واقع. هوكا قدامك السوم هوني والسوم غادي. في ال supérette 2500 الطماطم تختار بالكعبة، الكعبة أحسن من واحدة. وفي السوق البطحة في سيدي بوزيد 2800. الفيديوهات عندنا ما نحينا حتى فيديو واضح، مش نكذب، يعني نكذب على شنو؟ هكا واضح واضح. ولينا تو les grandes surfaces الكارفور ارخص من السوق، ولينا هيك، يعني راه هيك تو، يعني راه قاعد راه هيك، اللي راه فيه راه بعينيا، مانيش قاعد. قبل ما نشريوش منهم les grandes surfaces، احنا نقولوا اللي يشري من grande surface نقولوا مهبول، مهبول يشري الطماطم من grande surface، والله ايش بيه هذا فلان هذا يشري من grande surface بيه، يعني يوم خلوض هذا ايش بيه ما يشريش من السوق بلا فلوس. قبل راهو. تو ولات ال grandes surfaces ارخص من السوق. مش اني نحكي، تي ولينا واقع، واقع صورة ال ticket موجودة. donc حبينا نحكيو في الموضوع اليوم، كل واحد يحكي لي على موضوع عادي تواني راني حطيته في ال liste noire، واكيد باش تلقاو يسب فيا في جروبات. حطها قاعده، اذا واحد سبني ادخل له ال profil ساعة شوفوا شنو يبيع، ادخل له ساعة شوف، اذا لقيته تاجر اضرب خيوطك انت. تو تتذكر سامي منصور، هذا عديها وقتها، عديها وقتها، عديها، ثبت وجهه، عديها سامي منصور. هكا تلقاه دخل في liste rouge وحدك، تو تفهموا وحدك. اذا سبني واحد عرفوا دخل في liste rouge متاعي. وينجم سامي منصور راهو الناس كل صحابه، ونعدي الناس كل، حتى كي يقولوا هذا غشنا، ينعم روحي مع البليش، تي غشنا من مستير، تطفي الضوء، تطفي الضوء، طفي الضوء متاعنا ولدنا. والاخر يقول لي غشنا يا سامي، زادني 10,000 في الكيلو، يا يفك علينا. عم روحك مع البلكش، المتابع ولا البياع؟ البياع. اما اني لا، اني لا، عندي principe كيك، عندي مخي كيك، مخي يقول لي اني مع المتابعة متاعي، المتابعة هو اللي طلعني. شكون طلعني؟ يعني المتابعين متاعي هم اللي طلعوني من النهار الاول. عندي متابعين وفيها ديما نقولها qualité، 1.5 مليون متابع وحدهم، لا عمري عملت sponsoring ولا عمري عيطت لواحد قلت له جاني ال page، وحدهم جاوني متابعين اوفياء. كيفاش تحبوني يعني نجي نعدي هذا ونعدي هذا، ولا هذا او باربو نخاف منه، ولا هذا باربو ولا إيه؟ ما يهمني في حد، يعني ما يهمني في حد، ما نعدل على حد. ويحكي ولا يحبه، راه ما يحكي ولا يحبه، معروف. راه واحد كي تغلب شنو باش يحكي؟ باش يقول لك هذا وهذا ولا تحت الطاولة، وكل اللغة المضروبة تحت الطاولة. 5 سنين واني نعدي فيكم، نطلع فيكم لل top. 5 سنين الناس في الكورونا ما تخرجش من دارها واني نعدي، ويعرفوا الناس كل قداش تعب، ونقوم الصباح بكري والمطر تصب، ولا عمره واحد منهم اعطانا حتى كعبة شركة. وفي الاخر يحكي عندي متابعين متاعي، متابعين متاعي كي قالوا لي ورقة حمراء، ورقة حمراء، قالوا لي هذا لا، هذا لا، فماش ناخو قرار. يعني عندي قرارات، مخي يقول لي، مخي يعني، برغم من المتابعين يقولوا لي سامي برا صور الحلقة، نقول لهم باهي OK هات نصور هكاك، وما نمشيش نصور على خاطر فما غشة. كي تبدا فما الغشة اني ناخو قرارات وحدي، ما نحبش نسمي هذا وهذا وهذا وهذا. عندي قرارات نعرفهم، هذا غش وهذا غش وهذا غش، عندي capture وهذا capture écran وهذا بعثوا لي هذا وهذا بعثوا. donc عندي ناس اللي غشت عندي في مخي، نعرفهم واحد واحد، نحتفظ بال réponse عندي، يعني ما نخرجوش ال réponse، نعرف روحي يعني وحدي، وهما يفهموا ويعرفوا رواحهم. اللي مع سامي منصور معروف عاقل وحشام وكل شيء، ما عندي قراراتي وحدي، ذكي راني، مانيش من نوع ساهل يعني ساهل، يعني عندي قراري، لا لا كاو معروف يعني. donc كان جبدنا الموضوع اليوم نتاع الواحد نتاع المصداقية، اكي principe نجم نحصل، نجم نعدي لك حاجة نتغشوا، راهو باش نبداو مانيش راني مشيش تقولوا سامي منصور كل واحد يعديه ديال 20 على 20، ينجم يتيح 0 على 20، ينجم يتيح 0، راهو ما ياخوش حتى 10 على 20. راهو مش اني نعديه معناتها يطلع لنا طيارة ولا يطلع مطعم باهي ولا pâtisserie باهي، نجمو نفشلو، راهو مش ديما رحنا ننجحو، مش ننجحو. هاك ساعات الله غالب، مولا المول يحط مليار في ال décoration والكراسي والطواول و faux plafond و décor و meubles ولبسة، واليدين ما فماش، الشيف ما فماش، الصنعة ما فماش، l'équipe ما فماش. نجي سامي منصور باش نهزو باش نطلعو يطيح، يجيو برشا عباد لواه يطيح، لانه ما عندوش الصنعة، عنده ال décor، ال décor ما يقضيش. وديما نقولها في المطاعم، راهو المطعم خمم على الكرش اللي باش يجيك، كرشو تشبع ولا لا؟ تشبعوا لي بال décor، décoration نخسروا برشا فلوس. قاعدين المطاعم نتاع تونس كاينه في نيويورك، décoration برشا، décorateur يقعد عامين ويعمل décoration، شنو نعمل بيه décorateur يزينه؟ شنو نعمل بيه يعني؟ اعطيني الماكله، اعطيني الطباخ، زوزوا النساء، النساء اللي يخدموا العربي. مطاعمنا في تونس. تفتقر الى الماكلة التونسيه. علاش نمشي المطعم اني sauce champignon، درا شنو هذه؟ الا درا شنو، الا درا شنو هذه، درا شنو هذه، طليانيه، هذه فرنساويه. اخويا، عاملين كسكوس، عاملين عجه، عاملين شكشوكة، عاملين حاجة تونسيه، صحن تونسي، شوية هيك مرمز، شوية كمونيه، شوية مكرونه. ما عاملين حاجة عربي. المطاعم متاعنا تفتقر الى الاكلة التونسية اللي لازمنا نسوقوها للعالم. الناس كل تدخل المطعم عنده ألف ألف حاجة، ولا لحم fumé، fumé تحب لها ماليها يا بابا. اللحم المدخن تحب لها ماليها، تحب لها ليديات، تحب لها ناس متعلمين، تحب لها ناس خبرة، تحب لها. تي نخدم خدمة نجمو نخدموها في تونس. تلواه نعملو في حاجة ما نجموهاش؟ علاش ما نجموش نخدمو في تونس الحاجة متاعنا تونسية تونسية؟ علاش ما؟ السؤال محيرني، سؤال ونمشي نسأله: علاش المطاعم متاعنا يخدموا بال sauce champignon ومدري شنو sauté الرويخ هذايا، sauce blanche؟ و ولدي احنا متاع sauce blanche، احنا متاع ديكور، احنا توانسة متاع صحين صحين، يعمل مشخشخ هيك، سلاطه مشويه، خبز هيك، شوربة متاعنا هيك المحرحره، وك الجو وك صحين مليان هيك. توا الصحن يمدوه تقول عليه entrée. تو le plat principal تقول عليه entrée. كي هي تشخشخني يعني. كي تونسي يعطيني، يحط لي مكرونه، يحط لي صحين نشبع بيه. مشكلتنا والله مشكلة كبيرة المطاعم في تونس. كل واحد يعمل لي منيو متاعه فيه 100 ماكلة. الواه 100 ماكلة؟ الواه 100 نوع؟ الواه الواه؟ يخدموا على التونسي، يخدموا على التونسي. تونسي تونسي، احنا نقولوا تونسي، شنو نسميوه الكلمة؟ معناتها مبدل، تونسي مغير شوي. شنو الكلمة الجمهور؟ معناتها تونسي شنو نقولوا احنا؟ حاجة نبدلولها شوية هيك. فما كلمة نقولوها، حويجة هيك عربي تي. فهمتوني ولا ما فهمتوش الجمهور؟ قعدنا الكل نتبعوا في الماكلة. اعطيني حاجة مزيانة كيما تو احنا في الصناعات التقليدية. امشي لي تونسي واعمل لي look moderne وتونسي، اعمل لي ضريبة، صمم لي هيك. احنا نقول شنو الكلمة الجمهور؟ نسيناه، نسيت هيك الكلمة. كي فهمت، حاجة مبدلة مع تونسي وفيها touche، احنا نقولوا مبدلة، touche تونسي وحاجة moderne في نفس الوقت، يتبدل ال plat وحاجة مزيانة. ويلزم هيك نخدمو مطاعمنا، نبدلو شوية باش ما نقعدوش تونسي كي يجي المطعم يقولوا والله بشاميل. دي والله اليوم تاعنا نمشيش ماكل. انت فما مطاعم تعمل décoration تخسر مليار décoration، يعني مليار، 2 مليارات. يعطيني الماكلة، يعني شنو بال décor؟ ال décor شناكله ويني؟ يعطيني ماكلة هيك، شخشخني هيك وفرهدني وخليني شبعان، خلي لي كرشي تروح شبعان. Revisité، صحيح يا باهي يعني يا ولدي وحدك وبر revisité، يعني حويجة هيك. فهمتوني ولا ما فهمتونيش؟ في اي ميدان حويجة revisité، بدل مع الوضع، مع الواقع، واقعنا هيك يعني. تو نخدم، والله نخدم، والله الناس الكل تخدم، لا فلوس ولا مليارات ولا مشاريع. جايب concept جديد، concept جديد انت تنجم تعملوا انت concept جديد. انت شاف توا متاع الكوجينه تجيبوا اليوم، بعد شهر يقول لك زيدني 2 ملايين في الشهرية ولا نبطل لك. تي بطل هو، بطلنا، سكرنا المطعم. توا الشيف يقعد لك شهرين وبعد يقعد لك على الطاوله، هات ولا نمشي. يحطك في امر الواقع بعد ما تخدم وتتعب وتخسر فلوس و تلقى روحك في راس المدفع. هاك الواحد ديما نقول لكم équipe. Équipe تخدم وجيبوا النساء. نساء، وين تسكن انت؟ جيب امرأة زمنية، خلينا نخدموا زمني هيك وشوية عربي وشوية جونا هيك. والله فيه فلوس، والله فيه الفلوس الزمني، الشكشوكة شكشوكة فول وكل جو المزيان هيك هيك، ولاني غلط؟ فهمتوني ولا ما فهمتونيش؟ حويجة ماكلة هيك original original. لا نحب لا دجاج ازرق ولا نحب لا لحم ازرق، نحب حويجة تونسية، يعني تونسية. ما عادش عندي ثقة في اللحم، يعني انسان ضيعت اللحم، ضيعت الثقة، أنا ضيعت الدجاج، حلفت عليه المدة دي. خذيت الدجاجة طلعت لي زرقاء، زرقت معاه، طيشتها في الزبلة. معناتها اللحم كرهته من جرت لا ريت ويني بعيني، لا ريت ويني بعيني. فهمتوني ولا ما فهمتونيش جمهور؟ الواحد ولا يشك في كل شيء. ماكلتنا كالمحمصة وكالبرغل وكل ما عادش واحد يعمل لنا هكاك، يعمل لنا تنشيخ وتنشيخ ومرقة بالفول محلاها، شكشوكة فول، فول مصري كي احنا صغار ناكلوه محلاه. يا ولدي خلوض لنا شوية ماكلة تو، ما فيها اللحم، اللحم ما نحبوش اللحم، عطينا حوايج هيك تو، بشاميل، sauce blanche، بيتزا صوص يعني نتاع sauce blanche، يعني احنا وجوه sauce blanche، احنا وجوه فرماج، احنا وجوه محرحر، احنا محرحرين، لازمنا حوايجة شيخنا هيك نورنا هيك حوايجة هيك. بعد يقول والله خسرت مليار مشروع ما مشيش، ما يمشيش اكيد ما يمشيش. عمل لي منيو نتاع واحد يخدم في النوفامبيك، عمل l'ouverture نتاع الموفامبيك، وبعد جيبوا لك انت شنو باش يطيب لك؟ هو باش يطيب لك عصيده بيضاء؟ هو ما هو باش يعمل لك الواحد التيراميسو والريق البارد هذا. ماكلتنا التونسية ما خدمناهاش، ما عرفناش كيفاش نروجوها. الموروث الغذائي في تونس ما خدمناش، ما خدمناش، ما عرفناش نخدمه. مطاعمنا ما عرفتش تخدم. التونسي يحب حوايج تونسية revisitée، شوية سلايت شوية plat، ما يحبش اللحم، ما حشناش باللحم، اللحم كرهناه من سومو، كرهناه اللحم. حوايج هيك ولا حدا هيك نزل هيك بانيه هيك، شنو سومها نزل لي كيلو عند صليح 7000 و10000 اكبر كعب، كعبة نزل لي هيك بانيه مع شوية سلاطة تسطيرة، حويجة هيك وهريسة عربي هروس وكل يوم بشاميل انت شنو انت. وبعد يقولوا علاش ما شبعناش. ما عندناش، واحنا عندنا ماكلة تونسية والله ما عندنا. وين عندي يعني راه في الماكلة التونسية، انتم وين المطاعم الماكلة التونسية؟ ما ريتش برشا، ما خدمناش على التونسي والله، ما خدمنا على التونسي والله ما خدمناش للأسف، والله ما خدمناش على التونسي اللي في مخي، يعني راهو التونسي اللي في مخي راهو مش commercial راهو. تحكيليش تونسي هيك بلبز وبلفط ها سود وجهك وقول فحام. نحكي على التونسي التونسي راهو، خدمة تونسية نظيفة، يعني نحكي عن نظافة راهو، كالقصعة وكالشقالة وكسكسي بشوية زبيب بشوية عظم عربي بشوية خضرة تونسية وكسكسي عربي، الجو هيك. الوقت قلت لكم أصدقائنا هربنا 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 هربنا، تبعنا المطاعم الأوروبية وضعنا. كل وقت التونسي يمشي المطعم يقول لك ما عادش راجع، ما شبعش ما شبعش، يحب يشبع التونسي، يحب يشبع التونسي، يحب يشبع. وراهو ديما مطعم تحب تخدم مطعم انت concept عامله cabane ولا ريف شوية، اخدم بالزمني. مطعم الماكلة الاوروبية ما تستعملهاش، لا الطليانيه ولا الفرنساويه، مستحيل تخدمها، ما تخدمهاش، نحيها شطبها كروا. نخدم تونسية، تونسية انا شوية تونسية انا. ساعات نقعد ندخل مطعم ريفي، يطلع يمد لي ماكلة. هو واحد سمي لي اسمها باني رويق، احنا متاع باني، احنا متاع وفروماج وريق بارد. احنا توانسة، ماكلة تونسية تونسية. عجة عجة، عندنا 10 انواع عجة: اسكالوب، عجة مرقاز، عجة دجاج، عجة fruits de mer، عجة، كل عجة. عندنا 10 عجج. مرقة بالفول، شكشوكة فول، شكشوكة شكشوكة. شي نعمل عليها؟ كيف هذه الشكشوكة؟ شيخ عليها. ملوخية، مرمز، برشا عندنا ماكلة برشا. كان ندخلوا الماكلة يا سيدي، كسكسي، كل نهار اعمل ماكلة كسكسي، مرة بالحوت، مرة بالعصبان، مرة باللحم الدجاج، مرة باللحم العلوش، مرة بالبقري، عالم، مرة بالزبيب والحمص والعظم يا كسكسي يا عالم. كل نهار نعمل كسكسي، يعني 7 ايام. وال client نعم نشخشخ له، client نعطيه صحين باي ندوخه. ال client يدوخ، حتى كي يدفع 20 دينار يقول لك يرحم والديك، يرحم والديك. شكون طيبه المرأة هذه؟ كي نسيل الكبار الزمنيين، محلاه محلاه الماكلة، يقول لك يرحم والديك وربي يفضل لها هداياتها وصحتها. يقول لك تذكرني بماكلة أمي. هو بيدو ينطق، هو بيدو ال client، هو بيدو يدوخك ينطق. سلطة مشوية شكون عمرها؟ هاو المراية، هاو كي تعمل فيها قدامكم، هاو كي المرأة، مرأة كبيرة، هاو كي يشيخ ال client، ال client شيخ، يرى سلطة مشوية قدامه يعمل ما هذا يعمل كيف؟ تجيب لي سلطة مشوية حكوك تباعو كيما حكوك السردينة وتقول لي انت سامية عندي سلطة مشوية. تي سلطة مشوية كي نطيشها من ال troisième، سلطة مشوية تسميوها كي. يسيب عليكم يزيو. كان نشوفوها باش مصنوعة ما عادش ناكلوها. يصلح حالكم. كان نهبط الكاميرا نراوهم كيفاش يصنعوا فيها تو نبطلوا واحد، تو نبطلوا، ما عادش نشوفوها كيما اللي يعملوا في. نهبط الكاميرا.